توقف مكانك! ترى أين ذهب ذلك الرجل؟ وصلت يا سيف النار؟ روح سيف! سيف النار، استطعت النجاة مع ضعفك في هذا الزمن الصعب. خذ صديقك. ري، لماذا؟ لماذا لم تنتظر حتى أصل؟ جنون أن تفعل هذا. لا لا يا سيف، حتى ري لم يستطع لمس جسده. أترين في وجهي وجه رجل مقبل على الموت يا صغيرتي؟ لا تقلقي علي يا لي. صار وجهك رجوليا حقا، فلتتحقق من ذلك. لا أريد الآن أن أواجهك، بل سأدعوك لتصارع الخوف. إلى أين أنت ذاهب؟ سينتهي تاريخ إجرامك هنا. سيف النار يا أيها الأحمق. أهذا راهو الذي أعرفه؟ إنه أقوى مما عهدته. دمي هذا يتحول إلى قوة كلما خضت معركة ضد الأشرار. أنا لم أعد سيف النار الذي تعرفه. دمي هذا سيمزق هالة طاقتك. سيف النار، صرت قادرا على إظهار هالة طاقتك. حسنا، كما تشاء، سأقاتلك الآن. أستطيع رؤية هالة عزيمتك بوضوح. حذرتك مرارا، لكنك مصر على أن أقضي عليك اليوم. نجم الشمال، ضربة تدمير الفارس. لقد قلت لك أنا لم أعد سيف النار الذي تعرفه. هذا هو ري، مقاتل نجم الجنوب. هل فهمت قصده يا هذا؟ ماذا؟ لاخترقت قبضتي صدرك ومزقت؟ أفهمت يا سيف النار؟ تحتاج إلى كثير كي تستطيع إنزالي عن حصاني. ما الأمر يا سيف النار؟ هل الهرب من القتال خيار لدى وريث نجم الشمال؟ وبقي النصر 1% فقط، فمصير وريث نجم الشمال أن يقاتل. سأريك حدود عزيمتك القتالية التي لن تستطيع أبدا تخطيها. لن تهزمني وأنت فوق ظهر حصانك. جبان، استطعت التغلب على سيطرة توكي. إن الذي تغلب على سيطرته ليس جسدي، هذا القلب هزم فنون القتال. لن تهرب إلا إلى الموت، أتسمع؟ لن أعفو عنك مهما تذللت لي يا راو.
سينتهي هنا ألف عام من تاريخ نجم الشمال وتقاليده البالية. هذه هي الرياح الفولاذية الساحقة من فن الزعيم الهندي. هل هذا كل ما عندك يا سيف النار؟ راهو، سأقضي عليك لأنني وريث فن نجم الشمال. إذن فلتهاجمني بسرعة. يا سيف النار، لم يبقى لكل منهما سوى طاقة تكفي ضربة واحدة. لو كنت راو الذي عرفته من قبل لهزمتك. سيف وراو لم يستهدفان نقاط القاتلة بعد. هذا يكفي. المفترض أنكما أول من يدرك ضرورة ألا تقاتلا أكثر من هذا. راو، انصرف الآن. اسمع يا سيف، لم تنتهي المعركة بيننا اليوم. أنا الرجل الذي يحكم العالم كله، ولن أتوقف حتى أبني إمبراطوريتي. أنا زعيم القوة، ولن يجثو زعيم مثلي على ركبتيه أبدا. أيها الرعد الأسود، وداعا يا سيف النار. غزلوه وبقي حصانه. ليس لدى هؤلاء الرجال وقت للراحة.